السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. النهاردة في حلقتنا إن شاء الله هنكمل حلوى العيد، ويا رب يكون عيد سعيد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله، ويهل علينا بالخير والفرح والسعد والصحة والعافية والستر والرزق وكل حاجة حلوة بإذن الله. بقالنا إيه من حلوى العيد؟ بقالنا صنف السبلي. طيب زي ما احنا شايفين السابليه بيكون بالشكل دوت. بسكوت السابليه استخدمت فيه اللون الكافيه والاحمر. هغير معاكم معلش النهارده في اللون عشان بس يكون تغيير، مش لازم يكون كله لون واحد. بتستخدمي ايه من الخيوط؟ بستخدم اي صنف موجود عندي او اي نوع موجود عندي من الخيوط، خيوط قطن او خيوط صوف او خيوط حرير، ايا كان نوع الخيط عندك. فاحنا بنستخدم بس في الطبق بتاعنا كله دوت بقايا الخيوط المتوفره عندنا. هنستخدم مع بعض النهارده خيط صوف متوسط السمك. هستخدم اللون اللي هو السيمون واللون الاحمر مع ابره رقم 3.5 ملم، والمقص بتاعنا طبعا لا غنى عنه. وهنستخدم فتله مختلفه هنشغل بيها على ان هي ماركر بتاعنا او ايه العلامه بتاعتنا اللي بنعلم بيها. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البدايه هسيب مسافه من الخيط وهاجي عند 2 من اصابع عندي وهلف الخيط وهعمل دائره سحريه بالشكل دوت. باجي بعمل حرف الاكس. ما تلفيش الخيط جنب بعضه، لا اعملي علامه الاكس او الفي ولف الخيط للخلف. لفي اصابعك بالشكل ده. عندي هنا اتكون لي حلقتين. الحلقه الاولى بدخل من تحتها بالابره بتاعتي بكون فوق الحلقه الثانيه. بسحب الحلقه الثانيه من تحت الاولى زي ما احنا شايفين، وهلف ايدي الناحيه الثانيه وهخرج الخيط من على ايدي. بس اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه بتاعتي. حافظي كويس على طرف الخيط القصير، وبعد كده ارفعي الخيط المتصل بالبكره على ايديكي. كده اتكونت لي على الابره حلقه. هلف الخيط واخرج منها. كده عملت سلسله. السلسله دي قفلت بيها الدائره السحريه بتاعتي عشان اعرف اشتغل. طيب انا هشتغل بايه في بسكوت السابليه بتاعي؟ انا طبعا هعمل القاعده الاول اللي هو الخلف دوت. طيب اشتغلت بغرزه ايه؟ اشتغلت بغرزه النصف عمود والحشو. عملت سطرين بغرز النصف عمود وسطر بغرزه الحشو. طيب نشوفها ازاي. طالما انا اشتغلت اول سطر عندي بغرزة النصف عمود، طيب انا ارتفاع غرزة النصف عمود عندي بيكون سلسلتين. انا ارتفعت منهم سلسلة اللي قفلت بيها الدائرة السحرية بتاعتي، والسلسلة دي بتكون عامل مشترك بتقفل الدائرة السحرية وبتكون جزء من ارتفاع الغرزة اللي هشتغل بيها. تبقى انا كده فاضل لي كام سلسلة؟ فاضل لي سلسلة واحدة بس كمان، يبقى كده سلسلتين الارتفاع، واول واحدة منهم طبعا كنا قافلين بيها الدائرة السحرية. السلسلتين دول انا مش هعتبرهم من العدد، هشتغل العدد بتاعي طبيعي بدون ما اعد السلسلتين معي. طيب هشتغل داخل الدائرة السحرية بتاعتي دي عندي 10 غرزة نصف عمود. يبقى هلف الخيط على الابرة. انا معايا حلقة ولفيت بقى 2. بدخل من تحت الدائرة السحرية هلف الخيط وهخرج. معايا على الابرة 3 حلقات بلف الخيط وبخرج منه. يبقى كده 1 2 3. وطبعا بنشتغل ببقايا الخيوط، يعني اكيد هيكون عندنا عقد وربطات، نخلي الربطات دايما من داخل الشغل. كده 4. يعني بصوا انا خليت الحلقة الرابطة بتاعتي او العقدة بتاعتي من خلف الشغل، لا يكون طبعا ايه داخل البسكوتة بتاعتي. انا عندي عايزة الوش دايما يكون نظيف وحلو بالشكل ده. 4 5. بشد طرف الخيط القصير شوية بضيق سنتر ايه الدائرة. 6 7 8 9 10. بس هفك الخيط شويه وارجع لكم. كده بعد ما اشتغلت 10 غرز من النصف عمود، طرف الخيط القصير بشده خلاص خالص بقى. بقفل المركز بتاعي السنتر بتاع الدائره بتاعتي. طيب انا لما اجي في نهايه السطر كده باجي السلسله الاولى بسيبها، السلسله الثانيه هدخل فيها وهقفل بغرزه منزلق. هسحب الخيط منها ومن الحلقه اللي عندي على الابره بالشكل ده قفلت بغرزه منزلق. طيب انا محتاجه ارتفع سطر كمان. هرتفع بسم الله 1 2. وطبعا سلسلتين الارتفاع انا مش هحسبهم عندي من العدد. طيب انا محتاجه اعمل تزايد. بعمل تزايد في السطر التاني ده على اي اساس؟ في كل الغرز، يعني بشغل فوق كل غرزه مرتين بردك بغرزه النصف عمود. طيب هشتغل المره دي فين؟ هشتغل تحت حرف الفي. عندي حرف الفي بيكون او رقم ال7 زي ما بتسموه. بدخل في الفراغ اللي تحته وبشتغل غرزتين نصف عمود. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2. الغرزة رقم 2 انا عندي حرف الفي اهو رقم 7. بدخل في الفراغ اللي تحتهم بيكون عندي الضلعين على الابرة وبشغل غرزتين نصف عمود. كده 1 وتاني في نفس الفراغ 2.
وطبعا بكرر غرزتين فوق كل الغرز لغاية طبعا ما اوصل الى نهاية السطر بتاعي. رجعت لكم تاني وكده عملت 10 مرات تزايد، يعني اشتغلت فوق ال10 غرز مرتين. في نهاية السطر باجي طبعا فوق تاني سلسلة ارتفاع، بردك بقفل بغرزات منزلقة. طيب انا محتاجة لسه ازود سطر كمان، بس مش سطر كبير، يعني مش محتاجة ان انا ازود سطر كامل. فانا مش هشتغل بغرزة النصف عمود في السطر اللي جاي، هشتغل بغرزة الحشو. لكن انتوا لو حابين تزودوا سطر كمان بنفس الغرزة، غرزة النصف عمود، مفيش مشكلة عادي جدا. ليه؟ طبعا البنات اللي هتشتغل بالخيط الرفيع تقدري تشتغلي بغرزة النصف عمود. لكن انا عشان الخيط عندي زي ما احنا شايفين متوسط السمك وعريض شوية، فحابة ان احنا ما نزودش القطع عن الحجم ده. طيب ارتفاع غرزة الحشو بيكون ايه؟ بيكون سلسلة واحدة بس. هاجي بقى فوق اول غرزة، التزايد عندي لسه بعمل تزايد. طيب التزايد هيكون ازاي؟ هيكون اول غرزة بدون تزايد، تاني غرزة بشتغل فوقيها مرتين، يعني حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغاية طبعا نهاية الراوند. دي اول غرزة عندي بشغل فوقيها غرزة واحدة، تاني غرزة بشغل مرتين كده، واحد، وتاني في نفس الفراغ اتنين. هرجع اكرر الغرزة الاولى فيها غرزة واحدة، الغرزة التانية فيها غرزتين كده، واحد، وفي نفس الفراغ اتنين، وهكذا. طبعا بلف الدوران بتاعي حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد حتى نصل الى نهاية الراوند. بالشكل ده وصلت لنهاية الراوند بتاعي، ولازم اخر غرزة عندك تكون فيها عدد زوجي من الغرز. طيب اول غرزة عندي اهي بدخل فيها وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل كده. خلاص خلصت القطعة الخلفية من القطعة بتاعتي. هسيب مسافة من الخيط واقص واسحب الخيط بتاعي بالشكل ده من هنا، وهسيبه بقى ايه كده زي ما احنا شايفين. طيب احنا كده خلصنا الخلفية اللي هي طبعا القاعدة بتاعت السابليه بتاعنا. طيب احنا محتاجين نعمل الوش بتاعنا. طيب الوش بيكون ازاي؟ وطبعا دي قطعة بتكون داخلية وهشوف هنعملها مع بعض ازاي دلوقتي. باللون الاحمر بردك بعمل دائرة سحرية، وهرتفع واحد اتنين تلاتة، وهي ارتفاع غرزة العمود بلفة. داخل الدائرة السحرية بتاعتي دي بشغل كده اتنين. طبعا هنعتبر الثلاث سلاسل معايا من العدد، المرة دي هعتبرهم من العدد، وهشتغل داخل الدائرة السحرية بتاعتي دي 14 غرزة عمود بلفة. يبقى كده واحد اتنين، بكمل تلاتة أربعة، وهكمل. طبعا القطعة بتاعتي ازاي بنشتغل غرزة العمود بلفة؟ بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف الخيط بيبقى حلقتين، بدخل الفراغ بتاعي الف الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. هكمل بقى العدد بتاعي، وممكن كمان تشتغل يعني بداية من 12 الى 14. هكمل بقى ال 14 غرزة بتوعي وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده خلاص خلصت السطر بتاعي، وشديت كمان طرف الخيط القصير، قفلت ايه المركز او السنتر بتاع الدائرة بتاعي. في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة بالشكل دوت. هحط القطعة بتاعتي في المنتصف كده، طبعا بندخل كل الخيوط الزيادة معايا، وبحط القطعة بتاعتي في المنتصف زي ما احنا شايفين. ما بشتغلش فيها اكتر من كده. ليه؟ لاني انا بشتغل في حرف الشغل بتاعي بغرزة الحشو العكسية. اذا كنتوا حابين تخلوا شكل المربع بتاعتنا، يعني اللون الاحمر ده المقصود بيه المربع، اذا كنتوا حابين تخلوا شكل المربع بارز للامام كده بالشكل ده، هنشتغل كمان سطر بغرزة النصف عمود، يعني بس نوصل لغاية الحدود بتاعتي، او سطر كمان بغرزة العمود بلفة، بس هنعمل تزايد. التزايد بيكون على كل الغرز، وهتسيبي ايه يعني بتوصلي لنفس الحجم اللي انت عملتيه من القطعة بتاعتك اللي تحت. وممكن تشتغلي قطعة تانية بنفس التفاصيل اللي تحت عندك هنا، وتحطيها ايه الطبقة السيمون او الكافيه، وفوقيها الطبقة اللي باللون الاحمر او الاصفر او الاورنج، وفوقيها الطبقة اللي بتكون في الوش، بحيث ان يكون عندك اللون الاحمر باين عندك في المنتصف، في الدائرة اللي في المنتصف، وباين كمان من حروف الشغل. وبعد كده بتقفليهم كلهم بالخيط والابرة زي ما احنا قفلنا بالظبط ايه البسكوت اللي هو الاوريو بتاعنا زي ما احنا شايفين. يعني انا اشتغلت 3 قطع، قطعتين باللون البني وقطعة باللون الابيض. لكن اذا كنتوا حابين تشغلوها بالشكل بتاعي دوت، فاحنا طبعا هنكتفي بهذا القدر من الارتفاع. وهقص طبعا الخيط بتاعي، سيب منه مسافة وهقص. بعد كده هسحب الخيط بتاعي زي ما احنا شايفين بالشكل دوت للداخل.
كده خلاص القطعة بتاعتي دي تمام. يبقى احنا كده عملنا قطعتين. ايه باقي معانا من السابليه؟ باقي معانا القطعة اللي اللي هي طبعا الامامية. هسيب مسافة من الخيط وهلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء. هدخل داخل الحلقة واقفلها عقدة بداية. هنشتغل بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 زي ما احنا شايفين. لسه الدائرة بتاعتي ايه عايزاها اكتر، 10 سلاسل. بعد ما اشتغلت 10 سلاسل هاجي هعدل طبعا الشغل بتاعي كده، والاول غرزة فيهم هدخل وهقفل بغرزة منزلقة. هسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة زي ما احنا شايفين كده. خلاص انا عندي الفتحة بتاعة السابليه كده كفاية حلوة. هرتفع بسم الله 1 2 3 سلسلة، وهشتغل داخل الفراغ بتاعي دوت 15 غرزة عمود بلفة بما فيهم 3 سلاسل ارتفاع كده. 1 من تحت السلاسل، 2 تاني بدخل بلف الخيط، عندي حلقة بلف الخيط بيبقى حلقتين، هدخل من تحت السلاسل والف الخيط واخرج تاني. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين كده 3. بكمل بقى لغايه ما بوصل 15 غرزه عمود بلف. كده بكون خلاص خلصت الغرز بتاعتي زي ما احنا شايفين. باجي في اول 3 سلاسل، في تالت سلسله بدخل وبقفل بغرزه منزلقه. كده بقى معايا 15 غرزه عمود بلفه. طيب انا كده لسه ما وصلتش للمقاس بتاعي بتاع القطعه. طيب انا فاضل لي قد ايه؟ فاضل لي كده يعني حوالي نص سنتي. طيب نعمله بايه؟ غرزه الحشو. هنرتفع سلسله واحده بس، ارتفاع غرزه الحشو، وهنشتغل على كل الغرز الموجوده عندي غرزتين، يعني بعمل تزايد على كل الغرز. انا طبعا المكان العمود اللي 3 سلاسل بعتبره معايا من العدد، فانا ارتفعت سلسله وهشتغل فوق الفراغ الاول مرتين كده. 1 2 والفراغ رقم 2 اهو، 1 2 حشو، وهكذا كل الفراغات اللي هتقابلني تحت حرف الفي بدخل وبشغل 2 غرزة حشو. وده انا ليه اشتغلت بغرزة الحشو؟ عشان اوصل لنفس المقاس اللي انا محتاجاه من القطعة طبعا اللي هي بتاعتي في القاعدة. هكمل السطر كله بغرزتين حشو فوق كل غرزة عمود بلفة وارجع. كده خلص السطر بتاعي بقى معايا 30 غرزة زي ما القطعة التانية فيها 30 غرزة. في اول غرزة هدخل واقفل بغرزة منزلقة. هجيب بقى القطعة بتاعتي تانية، نخلي اللون الاحمر في المنتصف، ولو حابه تلزقيها بمسدس الشمع زي ما انت حابه بالشكل ده. هسحب بس الخيط بتاعي من الاتجاه التاني بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين، وهنبتدي نشتغل بغرز اللي هي ايه الحشو العكسيه. واذا حابه تشغليها بغرزه الحشو المبرومه مفيش مشكله. طيب احنا في الحشو العكسيه بنشتغل عكس اتجاه الشغل. اتجاه الشغل في الكروشيه بيكون لليسار، احنا هنشتغل جهه اليمين. عندي حرفين الفي للغرز بتاعتي اهي، بدخل تحت حرفين الفي لكل غرزة من الغرز دي، وهسحب الخيط بتاعي بالشكل ده. معايا على الابرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم تاني الغرزتين اللي بعديهم. ممكن تلفي كده وممكن تسحبيها على طول بالشكل ده. بتبقى حلقتين، تلفي الخيط وتخرجي منهم تاني الغرزتين اللي بعدهم. بسحب الخيط بتاعي بالشكل ده من تحت، بقى لي حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم. وبكمل طبعا الراوند بتاعي كله بنفس الشكل دوت، ان انا بدخل تحت حرف الفي للغرزه دي وتحت حرف الفي للغرزه اللي وراها. هسحب الخيط وهخرج بالشكل ده. بقى معايا حلقتين، الحلقه اللي كانت عندي والحلقه الجديده، هلف الخيط واخرج منهم بالطريقه دي. وبكمل الدوران بتاعي كله لغايه طبعا ما بوصل الى نهايه الراوند. كده خلاص بكون وصلت لنهايه الراوند عندي. في نهايه الراوند بس ايه هسيب مسافه من الخيط واقص بالشكل ده. هيجي في الاتجاه التاني، هسحب الحلقة بتاعتي دي من هنا، وبعد كده هسحب الخيط بتاعي من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. هدخل داخل الشغل بتاعي وهسحب ايه الخيط بتاعي في الداخل عشان خاطر ما يكونش فيه اي حاجة باينة من بره بالشكل ده. كده بتكون طبعا قطعة السابليه بتاعتي او بسكوتة السابليه بتاعتي زي ما احنا شايفين. اللون الاحمر بارز زي شايفينه واضح يعني زي ما احنا شايفينه. اذا كنتوا تحبوه بارز هتسحبوا القطعة الحمراء دي بس كده للخارج شوية
يعني حاجة بسيطة جدا زي ما احنا شايفين اهي. بتكون دي طبعا قطعة السابليه بتاعتي زي ما احنا شايفين. تعمليها باللون الكافيه، تعمليها باللون السيمون، باي لون متوفر عندك. اعملي بسكوتات او قطع حلوة بالوان مختلفة، يعني مش هيخسر معانا او مش هتضايقنا في حاجة. بكده نكون كملنا طبق العيد مع بعض، حلوى العيد مع بعض. اتمنى يا رب ان الافكار كلها تنول اعجابكم، وما تنسوش طبعا لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. وكل سنة وانتم طيبين، ويا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات، لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.